يا رب يا رب، ليش صار هيك الناس هالايام؟ بيكونوا صغار بيلعبوا مع بعض، بصيروا كبار بيلعبوا على بعض. كله كذب وخيانة، دنيا كلها مصالح.